هذا المنيو تاعنا، غير l'hamburger crazy كيما حضرناه بكري، قلنا لكم باش نحضروه، عطيناكم بيه. donc حضرناه ب steak haché تاع société فرح، كيف كيف ال bacon، bacon bœuf وال viande bœuf séchée fumée. بعد ما حضرنا l'hamburger بال fromage تاع Mondor spécial hamburger، ال pain تاع بيس بال sésame، حضرنا سلايكة تاع مستر كيف بال fromage tartiné نتاع Landor، زدناه الفلفل grillé. هذايا noisettes نتاع الدجاج، هذايا noisettes نتاع الدجاج نتاع ال poulet de dinde plutôt، تاع dinde، الدجاج تاع dinde مليحة. كنا حضرنا زاد كيف les sauces carbonara بالنسبة للهمبرجر، شربة بال sèche. هذايا financier كبير هكا، un petit concours pâtisserie لاسين. سلطة نتاع غلة هكا على الطريقة نتاعنا، قصينا الغلة، زدناها topping نتاع sauce la fruitière mûre، زدناها البربا وال piña colada. و à part هذاك هكا حضرنا كيف كيف بال crème chantilly viennoise، زدناها الحليب تاع نتيلي. donc هذا هو ال menu: l'hamburger، الشوربة، financier كبير، salade fruits notre façon بال poudre تاع شونتي، سلطة بال fromage frais tartiné، زدناها الفلفل المشوي trois couleurs، وهذه noisettes نتاع dinde نتاع مليحة. ان شاء الله يعجبكم المنيو، تابعوني كل نهار بقدرة ربي الماضي ساعتين في دبارة أخرى. للي ما خلصش على دبارة ينجم يلقاها على chaîne YouTube chef مؤمن بن يونس، وإلا تنجموا تحضروا les préparations هذه كلها، تحضروا تاقيونا على كيف كيف الانستغرام شيف مؤمن بن يونس، والا كيف كيف فيسبوك شيف مؤمن بن يونس. شهية طيبة ودمع ان شاء الله.